لدينا مجال معين من الخلايا لا نستطيع أن نكتب فيها ولا نستطيع أن نحدد هذا المجال. لنرى البرمجة التي من A1 لC4. هذا المجال عندما نحدد هذه الخلية فإنه ينقلنا إلى الخلية المجاورة ولا يسمح لنا بتحديدها. لا يمكن تعديل والكتابة. إذا حددنا أول خلية تظهر رسالة مرتين إلى أن ننتقل إلى خارج هذا المجال. عند تحديدنا تظهر هذه الرسالة وبذلك لا نستطيع أن نكتب فيها أيضا. لنرى البرمجة التي ساعدت في ذلك. إنها البرمجة خاصة بالورقة نفسها، هذه الورقة، وتم تحديد Select Change عندما يتم تحديد ما هو التغييرات. عند التحديد نلاحظ أن هنا تم تعريف متغير على أنه مجال، وتم الربط من A1 إلى A4 ومن B1 إلى B4 ومن C1 إلى C4. فإذا هذه المجالات التي هي A و B و C، 3 أعمدة. أما هنا فيتم الاشتراط هل أن الهدف التحديد هو متوافق مع هذه المجالات. إذا توافق تظهر هذه الرسالة وتنتقل الخلية إلى الخلية المجاورة وتنتهي. وبذلك الحلقة تدور إلى أن يكون التحديد خارج هذه الخلايا. برمجة مفيدة لكي نتحكم بأن المستخدم لا يستطيع أن يكتب في هذه الخلايا، مثل عملية الحماية لكنها بطريقة مبرمجة. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.